الاخ اللي ضربوه، هذوك الثلاثة اللي تيدوروا على الطوابل، اللي تيدوروا هنايا حدا الباطمه الجياره، اللي ضربوا هذاك الضربة ديال محاولة القتل، ضربوه للعنق، ضربوه هادشي كامل. علاش؟ على قبل الطابله، تيدوروا على الطوابل. هذاك الشيء ما بغيناش حنا نعطيهم. النهار اللي خليتو انا تيدوروا على الطوابل. تيدوروا على الطوابل، تيحيدوا لهم 1000 فرانكات، 400، تيدوروا على الطوابل كاملين. يعني الاخ ديالك بائع متجول؟ لا، انا خليته هذاك النهار. لا، كيزاول المهنة ديالو. انا هذاك النهار خليته، فهمتي؟ النهار اللي خليته انا، النهار اللي ريحت فيه وخليته هو، جاو وفايتين هما، انا مديكلاري بهم صافي. هذا الشيء علاش داروا ليه هاد الحالة وطاولوه. جا ليه واحد من اللور، جا ليه واحد شنق عليه، الاخر جا داك الكبير فيهم بقى عليه الضربة الاولى، الضربة الثانية، الضربة الثالثة، الضربات ديال الموت، باغيين يقتلوه. علاش؟ على وهرسوا لي فايتين، مهرسين لي الطابله، فايتين تيقول لك ها راه ليا. هذاك الشيء كامل علاش؟ على الفلوس. ماشي حنا كاع الناس. ماشي حنايا، حنا كلشي كاع هذوك اللي حاطين الفراشات، كاع اللي حاطين الطوابل، كلهم تيدوروا عليهم. حنايا ماشي من هذوك. صافي شدوا لي خويا، راه تعداو عليه واحد التعدو ديال صافي، راه محاولة القتل، ضاربينو للعنق، ضاربينو دايرين ليه شي واحد الحالة اللي ما نوصفش لك هذا الشيء اللي داروا ليه. صافي واحد شادينو بحال شي نعجة تيفصلوا فيها. صافي هذا الشيء اللي كاين، راه كيف قلت في الفيديو الاخر اخويا، راه هذا الشيء راه بزاف. بغينا المخزن ياخذ لنا حقنا، وبغينا الشكاية ديالكم. درنا شكاية ديالنا، درنا حنا ما فهمنا والو في ما داك الشيء اللي شفنا، ما هناناش. مع السيد دارو قال لك ابتدائية، ما خاصوش يدوز ابتدائية، خاصو يدوز جنايات. جوج هاربين وواحد مشدود، ما بقينا تنفهموا والو، دخنا. هادشي شحال داز عليه؟ داز عليه دابا نهار اثنين، نهار اثنين ضرب الخوادري صافي، ضرب ضربات تيقولوا لنا صافي راه في الموت، ما لقينا ما نديرو، دينا تيقول لك حتى السبيطار ما بغى يشدو، لا ميريز، قولوا دينا ال clinique صافي. قالوا لنا لما كنتو جبتوه دابا راه غايب، مول الامانة يدي امانته. الحمد لله حيدوا ليه واحد العرق من فخذو، داروا ليه صافي، الحمد لله داز كلشي. بالنسبة لهاد الناس واش كتعرفوهم نتوما؟ تنعاود ولاد الدرب، كيفاش نعرفهم؟ راه صاحبهم هو كاع، راه كان تيريح معاهم، كان صافي فين صاحبهم هو، كان راه ولاد الدرب، ولاد الدرب كنعرف ولاد الدرب، تتشوفوا بالليل تتشوفوا بالنهار صافي. هما تيدوروا معروفين، تيدوروا على المسعوديه، تيدوروا على الباطمه الجياره، الفراشات اللي كاينين في الجامع، تيدوروا على الطوابل، تيدوروا على كلشي. معروف هاد خوهم، هاد الطويل بعدا، هاد الطويل تيدور على كلشي، دو معروفين وجايين كل واحد تيجي من واحد، دايرين هذاك الشيء ديال العصابة، هما متفقين عليه غيضربوه، هاد الشيء متفقين عليه. دابا مع خليته انا النهار اللي خليته في الطابله ما كنتش خدام، هذاك النهار جا ليه الاخر هربان، قال لي سير بعد مني، وحنا ولا سير بعد مني، هضر مع خوك، قال لي واخو هضر مع خوك قول لي صافي. مع جا صيفطو مشاو قطعوا الشانطي، رجع هذيك الرجع عليه جاي طويل، شنق عليه، شنق عليه، غيشنق عليه طويل، جا الصغير شدو من اللور، ربطو من اللور صافي. جا داك الكبير قدو قد هذا اللي مضاربين معاه بالماس باش تعرفهم راه هما مرعودين مخلوعين منه. لا اله الا الله محمد رسول الله. ما يكونش واخا يكون سبع شادو واحد، والطول هادو اللي عندهم هادو راه دراعي، والطول واحد طول من راه قداش نام، انتم ديروا لي هاد الحالة. هو نهار اللي ديكلاريتي بهم، نهار اللي ديكلاريت بهم قال لي لا هذوك دراعي واش ولا الدرب صافي حيد. داروا في ديك الحالة، داروا في وفايتين ضاربينو فين كان باقي صغير. هادشي راه جاية شي 10 سنين فايتين ضاربينو لهنا، جاو دخلوا الناس هادي وتيضربوا شحال من واحد ضاربينو تيفاريوه. حنا بغينا نعرفوا التفاري علاش تيفاريوه الناس هادو. دابا هاد الناس اللي تيدخلوا هما اللي تيفاريو، حتى هاد الناس اللي راه فيهم ال défaut، هاد الناس اللي تيسامحوا حتى هما فيهم ال défaut، خلاوهم طغاو تيخليهم. وكل مرة كل تدوز عامين 3 سنين تضرب واحد، يلا ضاربين واحد هو في الدرب، يلا كانوا في الكوميساريه، يلا خرجوا سامحوهم عاوتاني، سامحوا جاو عائلة مع عائلة، راك عارف. حنا بغينا المخزن يدير حل، بغينا يتدخلوا في هذا الشيء ويجيدوا يسولوا الطوابل ويسولوا يقول لهم هاد الناس اش يدير لينا هاد السيد بعدا، هاد الطويل هاد فيهم هاد، يسول الناس اش يدير، اش يدير. ويسولوا على خويا ويسولوا عليهم هما. وخويا ديما عرفتي اش قال لي انا النهار اللي ديكلاريت وهذاك الشيء، خويا دري اش تقول لي؟ تقول لي شوف ما تسمحش ليهم، نهار اللي رسلوا لي الدجاجة ما تسمحش ليهم. هو اش قال لي مسكين؟ صافي راه هي تام، صافي حيد عزيز ولا الدرب، ما بغيناش نبقى ولا الدرب، والله الا بحال هكا قال لي. صافي مشيت انايا. دخلت الكوميساريه، انت غتبقى قال لي، قلت لي غدير لي انا هذاك الالتزام. صافي قال لي قدام المخزن قال لي قدام المخزن. قال لي صافي غنخرج غندير لك الالتزام، اسمح لي والله لا بقيت قربت لك الطابله. هضرت مع خوه، سبحان الله، هضرت مع خوه هذا الكبير وقال لي عزيز غنسامحهم باش ما يبقاش هاد العداوه. واحد الاشخاص تعرضوا لخويا، هما déjà كان بيناتهم نزاع تقريبا دابا شي 20 يوم. دابايا وقع بيناتهم نزاع عادي خفيف، هرسوا لخويا فيه نيت الدجاجه، déclara بهم خويا. حيت الانسان ملي كيتهاون على واحد الحاجه، ملي كيولي انسان كيجي عندك كيقول لك عطيني الفلوس، هذا حيت ولد الدرب، يعني فهمتي، يعني راه ما خاصكش تجي عنده تقول لي عطيني ولا تقول لي هادي، اصلا حشومه. ما خاص الانسان ما عندكش الحق اصلا، لا هذا لا غيره لا اي واحد تجي عنده تقول لي عطيني. شنو يعطيني؟ نهار كله انت ناعس، تجي في الليل تقول لي عطيني، ها راه ليا. المهم ملي ما بغاش يعطيهم هذاك الشيء، هادي شي 20 يوم هرسوا الدجاجة ديال الطابله وداك الشيء. المهم وقع النزاع بيناتهم. انا قلت لخويا، مشى déclara وداك الشيء، قلت ليه ما تسكتش على حقك. منين وصلوا هرسوا الدجاجة وصلوا لكثروا بزاف، هادو راه خاصك تبقى معاهم، خاصك تكمل معاهم في القانون، خاصك تكمل معاهم، خاصهم يديروا لك التزام ولا خاصهم يديروا شي حاجه. خويا تهاون، ما دار معاهم حتى شي حاجه، صافي تصالحوا عاوتاني كيف ما دائما، صافي تصالحوا وداك الشيء. دازت دابا هما بقاو كيخطوا لخويا، هادي دابا شي 20 يوم ولا شهر هما كيخطوا باغيين يقتلوه. انا نقولها لك. يعني نتوما كتقولوا محاولة قتل؟ لا، قتل، هذا القتل ماشي تم. هادو ناويين يقتلوا، هادو جايين على اساس باغيين يقتلوا، ماشي على اساس باغيين يضربوا ولا شي حاجه، هادو باغيين يقتلوا. مهم جاو ليه داروا بحال المسرحيه، حنا راه معاك ولكن انت غتخلص. انت ما بغيتش تخلص فلوس، غتخلص، خاصك يا تخلص فلوس، تعطي الفلوس، يا تموت. انا هادشي ما عرفتش كيفاش 2000 وطالعين 2025 وباقي هادشي عندنا هنايا، ما فاهماش انا هادشي ديال خاصك تخلص وتوقفوا على الناس يخلصوا، حشومه كاع، عيب. شنو الشكاية ديالكم؟ درنا الشكاية ديالنا. شهادة بطبيعة طبية. الحال درنا شهادة طبيه. ملي تضرب وداك الشيء جاو عندي انا بعدا كاين حالتي عالم بها غير الله، انا حالتي عالم بها الله، انا 3 ايام ما واكلاش وما ناعساش. انا بغيت حق خويا، انا بغيت حق خويا، حيت حق خويا راه ما كنعش انا، راه ولات عندي وليت مريضه نفسانيا. كل ليلة كنبقى ندير بحال هكا، كل ليلة كنبقى ندير بحال هكا، ما كنقدرش نعس نهائيا. واش الدراري وقفوهم يعني؟ هاد الدراري تشدوا منهم واحد وباقيين جوج هربانين، باقيين جوج هربانين ولكن واحد تشد. المهم حنا كنتمناو من السي الحموشي ومن وكيل العام يشوف لينا، يشوف هاد الملف ديال خويا، حيت خويا بغينا حقه، ما بغيناش حقه يضيع. المهم هاد الناس هادو تعداو علينا و déjà معدين على شحال من واحد و déjà مخسرين شحال من واحد. هادو عندهم نفوذ، كيقول لك حنا واصلين، حنا عندنا، حنا واصلين. حتى واحد ما فوق القانون. حتى واحد ما فوق القانون بطبيعة الحال. حنا علاش طبقنا القانون؟ علاش انا قلت لخويا طبق القانون؟ القانون فوق كل شيء. حنا متاكدين بان الحق ديالنا غيتخاد، حنا متاكدين بان الحق ديالنا غادي يتخاد، حيت خويا ضيعوه وكانوا غيقتلوه. هادو كيفاش كيخطوا، كيفاش خطوا ليه؟ كيديروا منازعة بيناتهم، زعما كاين الاخر جاري، الاخر شدو من هنا، الاخر زير عليه من هنا، الاخر بغى يقتلو، راه جالية من اللور، راه محاولة قتل، راه ضاربو من هنا حتى لهنا، من هنا حتى لهنا، وهنايا راه حبل الوريد من هنا حتى لهنا. قال لك سنتيم كان غيموت، على سنتيم. علاش حنا اعتقنا؟ علاش حنا واخا ما فتيش طاقتنا نديو ال privé، نديو المستشفى خاصه، طرينا ما عندنا ما نديرو، حيت كيقولوا لينا في هذاك عتقوا خوكم، عتقوا عتقوا عتقوا، راه غادي يموت. حيدوا لي عرق من جيت هنايا باش فيكساو لي هذاك العروقه وداك الشيء، حيت كان قال لك سنتيم كان الدري غادي يموت. حياته تمشي على قبل 10. على قبل 10 دراهم، على قبل هادو ما كتافهم باردين خاصهم. كل نهار. لا، كيطلبوا على كاع الطوابل، كاين طوابل 20 درهم وكاين هذوك الفراشات 10 دراهم، طوابل 20 درهم، فراشات 10 دراهم. الطريفة هادي يوميا كيدوزوا على الجرده كامله، واللي ما عطاش كيعطيوه العصا. اللي ما عطاو. ديو 10 دراهم ولا شي اللي قلتي واش شي توصيل. لا ويلي لا، هذاك الشيء فوتوات، هذاك الشيء خاصك تخلص، خلص غتحط، ما خلصتيش غتاكل العصا. بحال الزمن غايدا. السيد. السيب حنا ما عرفتش هذا الشيء كيفاش حنا باقي حنا في هذا العهد هذا وكاين هذا الشيء. انا ما فهمت والو، انا لحد الان ما فاهمه والو. واصلا هادو اصلا هادو مخطين ليه، هادو مخطين ليه، هادو جاهم الدري كيصلي، الدري كيمشي la salle، هما ما بان ليهم بغاو يقتلوه من الاخر. اجي انت مفرعان ولا اجي انت كتمشي la salle، أجي انت احسن منا، اجي غنقادوك نيت. باش يبرد لك قلبك شنو هما طالب؟ انا يبرد لي قلبي بحاجة وحده، الى القانون خدا لينا حقنا. انا كنتمنى حقي غنبقى تابعاه، انا حقي ما غنسكتش عليه، وحق خويا ما غنسكتش عليه، حقي خاصو يتخاد، حيت خويا انا ما نقدرش نبقى نشوف فيه، ما نقدرش وحقه ما تخادش. انا كنتمنى من حق خويا يتخاد ليه، يديروه ولدهم، يتخاد ليه حقه. راه حيت حنا ما في طاقتناش وما عندناش نفوذ، ما عندناش نفوذ. هما كيهضروا بالنفوذ، كيقول لك حنا عارفين، هما كيستهزئوا بينا، كيستهزئوا بينا، كيقول لك تاع جريو طوالكم، جريو. كيفاش جريو طوالكم؟ واش نتوما كنتو غتقتلوا السيد وجريو طوالكم؟ وما جاوش عندنا نهائيا، نهائيا ما جا حتى شي واحد عندنا من عائلته ولا، يعني هما بحال دارسينا، بحال زعما سيروا نتوما جريو طوالكم، حنا قادين على هادشي، فهمتي؟ زعما سيروا طلعوا ولا نزلوا، حنا قادين على هادشي. فيديوهات المغرب اليوم.